السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. اليوم جوله جديده في اكسيو كيف كتشوفوا، ولكن قبل ما ندخلوا نشوفوا الجديد ضروري من فيلم مع الصباح. فيلا خليكم معايا حتى ندخلوا نشوفوا واش كاين شي جديد او لا. والجديد هاد النهار كي كتشوفوا حطوا هاد الفيزان هادو بالالومنيوم. هانتوما انا حاولت نوريه لكم من البعيد وقربت، راه كبير بزاف وكيدير 16.95 ديال الالومنيوم. حطوا 4 البياسات، ماشي تجيب الذره لقيتهم طاروا بربعه، يعني هزوهم الناس تخاطفوا عليهم. شفتوا راه كيدير 28 سنتيم في 53. كذلك جابوا هاد اللوغلوج هادي، هاد المكانه غزاله بلاستخاص وكدير 9.95 فقط. بالنسبه لهادو الماكنه عاديين كاينين في الكحل وكاينين في البيض، ورجعوا جابوا هاد الكاري صغارين هادو زويونين لي شومبر هكا فوق شي كوموند ولا الدراري صغار، البيت تاع الدراري صغار، وكدير 3.95. وكي كتشوفوا لقيت هاد المره هاد لي كورون هادو اخيرا جابوهم عندنا، لقيت غير الفضي فقط ما كاينش الدوغي. صراحه الله زوينين هكا تا هما فيهم لي ستراس وكل شيء، كيديروا 2.99. والجديد كذلك اليوم كيف عودتكم اكسيو، اليوم كاين الجديد بزاف. هذا الديكور هذا اللي كيتعلق في الحيط، الا كنتو عقلتوا راه كنت صورت لكم واحد كبير، هذا صغر منه كي كتشوفوا فيه شكيلات ولوينات متعددين، وكيدير 8.95. وكذلك الجديد هذا النهار هذا هو هاد البلاطويات، الناس اللي كتعجبهم لا سامبليسيتي فهادو زوينين، كاينين في الدوغي في لارجونتي وكيديروا 2.99. وكي كتشوفوا راه الدوغي ما بقاش، يعني الناس هزوا بزاف الدوغي، ولكن اللي كنعرفوا في اكسيون انهم كيجددوا السلعه في النهار. وهاد لي طابل هكا دا بوانت تا هما باقي كاينين حاطين منهم. وباش نقول لكم اكسيون راه كل مره وكيفاش، فاليوم ملي مشيت لقيتهم حاطين بزاف السلعه وحاطين الجديد. يعني اكسيون خاص الواحد يمشي له سوفون هكذا باش يعرف اشنو كاين، حيت كاين واحد النهار اللي كيحطوا فيه وكاين واحد النهار اللي ما كيحطوا فيه والو. ولكن باش نقول لكم دابا حنا داخلين على الربيع، كنلقاو بزاف حاطين هادو لي فاز، حاطين لي بلونط، حاطين لي فلور ارتيفيسيال، يعني كيحاولوا اننا يدخلونا في داك الاتموسفير تاع فصل الربيع على الابواب. وكذلك كاين هاد الشكل تاع لي شوندولي، صراحه الله هذا باقي كيحطوه، كل مره كنمشي كنلقى فيه كلكو بياس. وهذا ما نعرفش شنو سميتو صراحه الله. قلت نصوروا لكم بين اللي فهمت منه انه هو بحال كنحاولوا نصاوبوا دوك لي سيركل ونزوقوا باش ما بغينا، يعني يا اما بالورادي يا اما بديفوي، وكنخليوه هكا معلق جو بونس. وهادو دي فاز كيف قلت لكم دابا فصل الربيع الناس كيبغيو يغرسوا لي بلونط في ديورهم. وجابوا كذلك هاد لي باني هادو عجبوني هكا في الكحل وفي البيض، وقلت نصورهم لكم. هذا الجديد تاع لي باني وكيديروا 2.49 فيهم غير هاد لا طاي، ما فيهمش الكبار. وكيف كتشوفوا جابوا هاد لي شونطولي تاهما هادو سامبل صراحه الله، دايرين بحال ديال الكريستال. قبل كانوا جابوا هادوك اللي فيهم لي ستراس اولا البريونز، هادو عاديين وكيديروا 6.95 فقط. كذلك لقيتهم عاودوا جابوا هاد لي فوتوفور كي كتشوفوا زوينين ديال الزاج، الناس اللي كيعجبهم هادشي نتاع الزاج. وهاد المره لقيتهم حاطين عليهم الثمن وكيديروا 7.95. وبالنسبه لهاد لي طابي كلشي كيعجبهم هاد لي طابي هادو، فجايبين كتار، جايبين الالوان، جايبين الابيض الغوز البيج والغري والنوار فيهم، والثمن ديالهم راه باين 10 اورو، كيديروا 9.99. وكيف قلت لكم بما اننا مشرفين على فصل الربيع فجابوا دي فاز مع لي فلور في الالوان زوينين، يعني عند كل شواف بزاف نتاع الحوايج. تا هاد لي فاز هادو راه باغمي الجديد نتاع اكسيون، كيديروا لهم 5.95 مكتوبه فيها فينتاج. الناس اللي كيعجبهم هاد الستيل هذا
فيصارعوا يمشيو ياخذوهم. كاين هذا حتى هو المهم ما كاينش الفرق بيناتهم بزاف. هنا كاينين 3 الاشكال، كاين هذاك في الكبير والصغير ديالو، وكاين الاخرى اللي دايره على شكل بوتي. زوينين صراحه الله، الواحد يبدل لو الديكور مره. هاد لي زاسيت هادو او لا دي بلاطو اون فلور كاينين في البرونز وفي لارجونتي، كيديروا 4.99€. بالنسبه للمرايه كيف قلت لكم، المرايات راه كاينين في اكسيون ديما كيحطوهم، يعني كاغي ولا غون ولا مستطيلات. كذلك هاد الكراسه جايبينهم اون فولور نتاع المبره في الكري وفي الكحل وفي الخضر. وهاد لي بوف هادو كلهم كيديروا 11.95€. وهاد لي كوفخي راهم باقي كاينين 7.95€. بالنسبه للكوتي تاع كويزين عجبوني هاد لي شومان دو طابل كي كتشوفوا الوانهم ربيعيه وزوينين. فقلت علاش لا نصورهم لكم تاخذوا فكره عليهم. يعني لوينات مختلفين، الناس اللي كيعجبوهم شي حاجه سامبل كاينين سامبل، واللي كيعجبوهم هادو المزوقين او المورزين فكاينين هادو. كاينين كذلك هادو اللي مخططين، وكاينين اللي لون واحد، كاينين الاخرين اللي فيهم دي فورم جيومتريك. يعني عندكم لو شوا، وكلشي كيديروا 2.99€. وبالنسبه لهاد لي شومان دو طابل اون بلاستيك فهما صراحه الله ايديال بوغ لي طابل اللي في التراس اولا في الجرازي، فكيديروا 2.45€. وهادو اللي كنحطوا عليهم الكيسه كي كتشوفوا راه اون كاوتشو بحال هكا، يعني ماشي دور. فيهم 3 تشكيلات، كاينين هادوك اللي كاغي في الكحل، كاينين الاخرين اللي في الكريم دورين، وكاينين هادو اللي في الخضيضر، وكيديروا غير 52 سنتيم. كذلك جابوا هاد المنظمات ديال المعالق فورشيت والماس، صراحه الله زوينه كبيره وما غالياش 4.95€. parmi les nouveautés هاد السيمانه فهما هاد لي طاس كيديروا 99 سنتيم، كي كتشوفوا كاين في الغوز والبيج والخضر ومزوقين بالدوغي. وجابوا فيهم حتى هاد الشكل هذا، هاد لي موغ اكافي ولا دي طاس فهما كبارين كيف كتشوفوا ومزوقين بالنواغ. كانوا بانوا لي جوج اشكال، مي بان لي الثالث، فقلت نوريكم كاع الاشكال اللي كاينين فيهم. هو الثالث وكيديروا 1.58€. هادو راه كانوا جابوهم عاودوا جابوهم مؤخرا. وكيف قلت لكم بما انه دابا الربيع قرب والناس كيبغيو يصاوبوا لي جاردان ديالهم، فاللي مهتم جابوا هادي شنو نسميوها، هادي راه بالحديده البنات، وعندها دوك الرويضات اللي نحطوا عليها بحال هكا لي فاز وكلشي، كاينه في 3 اللوينات. كذلك جابوا هاد لي باني هذا الناس اللي عندهم جاردان، فهذه هي لوكازيون يمشيو يتقداو داكشي اللي خاصهم. وبالنسبه للكوتي فين كيحطوا الفوطات، فانا صورت لكم هكذا صوره شامله بحال هكا باش تاخذوا فكره على شنو كاين في الجديد. جابوا لي دي تابي هادو بالخشب، هانتوما هو الشكل ديالهم غادي يبان لكم في الصوره هنايا، وكبارين. وعلى فكره البنات اكسيون راه كنجيب اونصومبل بحال هكا دي زاكسيسوار نتاع لا دوش تا هما هكا بلو بوا، الناس اللي كيعجبهم يديروا لونصومبل. جابوا هذا الشكل حتى هو نتاع لي طابي دو بان، في الوا كيسحب لي فوطه مي نون طابي دو بان كاليتي زوينه. اوتيل رويال لا مارك اوتيل رويال، وهاد لا مارك راه معروفه كيجيبوها اكسيون وكدير 7.49€. وفيها اللوينات البيج غري نوار والغوز بارد. واليوم دزت من الغيون تاع لي بيبي وبان لي الجديد فقلت نصور لكم. كاينين هاد لي سيرفيات هادو كنحتاجوهم ملي كيكونوا عندنا لي بيبي، جابوهم في 3 الاشكال مختلفه وكيديروا 2.79€. كذلك هاد لي بافيت كنحتاجوهم ملي كيكون عندنا ان نوفوني، كاينين 3 في الباكي، وكاينين نتاع الدراري والبنات وفي دي تيم انيماليه وكذا ب1.39€. وخلاص اللي كنعرفوا على اكسيون انه مره راه كيجيب دي مارك موا شير بحال الكواليتي نتاع افنت. كات نتاع افنت هنا كنلقاوها رخيصه كدير 4€ جوج، الوغ كو الا مشينا للفارماسي نجيبوها ب10€ او اكثر. هاد لي بودي هادو تا هما جابوا الجديد في لي بودي نتاع الدراري الصغارين، فعندنا جوج نتاع لي بودي وي ب 3.39€. وجابوا كذلك دي بافيت دوك اللي كنحتاجو ملي كيكونوا شويه البيبي شويه كبير، يعني كتكون فيها البلاستيك من التحت،
فهذه كتكون مزيانه للماكله. جابوا اللوينات نتاع الدراري والبنات، وكالعاده اللوينات اللي كيتماشاو معاهم بجوجهم رخاصين وزوين. عجبني الفوق كوتون ولتحت بلاستيك كيف قلت لكم، ودو بياس كيديروا 2 اورو و49. جابوا كذلك هاد لاطابل اللي نقدر نستعملوها بوفي او لا طابل دونطري بالحديد، زوينه كبيره بزاف وما كتاخذش لا بلاص. الثمن ما كانش فيها للاسف، ما نقدرش نقول لكم الثمن ديالها. وخلاص شكون ما كتعجبوش هاد الكوتي هادي في اكسيون، فريمون ملي كنوصل هاد الكوتي كتحمق الريحه نتاع الشمع هنايا. يعني ما نقدرش نقول لكم بان اكسيون الشمع عنده فيه واحد الريحه غزاله. ودايوغ جي من دي ديفيزور متنوعين، يعني ما بين اورو حتى 3 اورو. كل جديد في الشمع في اكسيون هو هاد البوجي اللي كتشوفوا دابا بارفومي ومغطين بحال هكا في كويس زوينين، يعني عاطين منظر زوين وفي نفس الوقت الريحه ديالهم غزاله. ودايوغ كيف قلت لكم قبيله، بما انا فصل الربيع الابواب فاكسيون جبت بزاف تاع الحوايج اون غولاسيون مع الديكوراسيون لي جاردان و لي بالكون. كي كتشوفوا هاد لي ستاتيو هادو كيعجبوهم هنايا يزوقوا بهم الجاردان من بعد واحد فصل الشتاء طويل جدا، فالناس كيعجبهم يشوفوا بحال هاد الحوايج هادو. ومن بين الجديد هما هاد لي بلونط هادو ارتيفيسيال سسبوندو كيجيو زوينين بحال هكا. كاين عندنا بالكون اولا جرده اولا ميم في اون كويزين بحال هكا اللي عندها اون تيراس كتطلع على الجرده، كيجيو زوينين. كاين في اللون الابيض وكذلك في هذاك الموف. هادو هما جوج لوينات اللي لقيت وكيديروا 4 اورو و95 فقط. كذلك كاين واحد الغيون اللي خاص بالباك كيف كتعرفوا هنايا. كاين واحد اليوم اللي كيحتفلوا به. فرانشون ما عرفتش انا ليستوار نتاع اليوم، مي هما كيديروا بحال هكا دي زو اون شوكولا كيخبيوهم في لي جاردان ولا في لي بارك وكيخليو الدراري الصغار يقلبوا عليهم. يعني كاين بزاف نتاع الحويجات بحال هكا لي اون ريلاسيون مع هاد لو تيم هذا، مي يمكن لينا حنا نستغلوا هاد الديكوراسيون في حوايج وحدين اخرين. وبهاد الصور هذه غادي نكون ساليت معكم الفيديو ديال اليوم. نقول لكم في امان الله الى فيديو جاي ان شاء الله مع جوله واحده اخرى جديده.